أهلا وسهلا فيكم وين ما كنتوا. جولتنا اليوم بوحدة من أجمل الحدائق في ريف دمشق اللي هي حديقة قرى الأسد والمعروفة باسم حديقة حمشو. ما في كتير معلومات حابب أعطيكم إياها عن المكان، لكنه باختصار مكان مميز وحيشرح حاله. لكن ونحن على الطريق للحديقة حابب أذكركم بالاشتراك بالقناة لتوصلكم كل الفيديوهات الجديدة والمميزة سوريا وحول العالم، واقترح عليكم تشوفوا الفيديوهات السابقة كمان. بتمنى لكم مشاهدة ممتعة وتفضلوا معنا.